اليوم نهار كتير مميز، بدنا نطلق حلقات مثلها واطيب، وين بنتحدى معظم المطاعم بافضل طبق عندهم اياه بنجيبه وبنعمل اطيب منه بقلب البيت. اليوم رح نتحدى الماكدونالدز وشوف في اشهر من البيج ماك لحتى نعمل مثلها. البيج ماك اذا ما بتعرفوها هي مشهوره بالميدل بان تبعها. اليوم رح نعمل مش بس الميدل بان واثنين لحمه والشيدر والصوص المشهوره فيها البيج ماك. خلينا نشوف كيف. هاي بليز بدي اعزبك 2 بيج ماك. بيف او تشيكن. بيطلع لك معهم برجر صغيرة فرنسية او 4 ناجت. نو ثانك يو. هو بيطلع لك معه يعني. طب درينك كولا بلا فرايز. ثانك يو. واخيرا وصلنا بيج ماك صارت عنا. خلينا اول شيء نفتح الباكجينج. بيج ماك الشهيره مغيرين الباكجينج. ما بفهم كيف شركه تسوى مليارات عندهم يمكن مش بس واحد، عندهم يمكن شيء 70 واحد بيشتغل على الديزاين، واخر شيء بيطلعوا لنا بديزاين مثل هيدا. اول مفاجاه هي حجمها لهالبرجر، بتشوفوها على الصوره بتقولوا بدها 4 لحتى ياكلوها. شوفوا لي من برجر هاي مثل هاي. وهلا للطعمه خلينا ندوقها. مش عم بقدر حس بهالتكستشرز يلي بقلبها لهالبرجر. صوص مبينه كتير قريبه لثاوزند ايلاند، مع انه هن بيقولوا انه صوص سريه. خلينا نشوف شو فيها جوا. بن ليكو كيف بلشت تعمل بعد ما كدشتين منها. لحمه بيس، هاي لحمه مش مقبوله. ميدل بان، خس، صوص، اللحمه الثانيه اللي مبين كأنه شيدر تشيز، كمان صوص بصل، خس، لور بان. اوكي بكفي حكي، خلينا نعمل احسن منها. يلي معود علينا بيعرف انه حنعمل كل شيء من الاول. بنبلش بالبرجر بان، 200 جرام من المي، فوقها 14 جرام من الخميره الجاهزه. نخلط، واول ما ناكد انه الخميره مزجت مع المي الفاتره بنحطها على جنب وبننطرها تقريبا 5 دقائق بس لحتى تتفاعل هالخميره. للخلطه الناشفه بنبلش 400 جرام من الطحين، بنزيد عليهم 30 جرام من حليب البودره، 25 جرام من السكر الابيض، بنزيدهم على قلب الميكسر، بندور. من بعد 5 دقائق الخميره اكيد تفاعلت، بنحطها بقلب الطحين او الخليط الناشف. من بعدها بيضتين كاملين بنزيدهم على الخليط، ومن بعد ما تكون شبكة الجلوتين وصلت لمرحلتها المتوسطة بنوقفها. وإذا ما عم تفهموا علي بنصحكم ترجعوا على الفيديو يلي عملنا فيه البريوش أو البرجر بانز يلي موجود هلا اللينك تبعه بأعلى الشاشة. بنزيد بهالمرحلة 30 جرام من الزبدة و8 جرامات من الملح، والملح دايما بنزيده بهالمرحلة لحتى ما يتدخل بعملية الخميرة وتفاعلها مع العجينة بأول مراحلها. بندور. من بعد ما يصير شبكة الجلوتين بكامل تطورها بنشيل الهوك اتاتشمنت، بنحط شوية زيت بالوعاء يلي بدنا نحط العجينة فيه، بس كرمال لحتى ما تلزق هالعجينة على اطراف الوعاء. نرجع بننزل عجينة البريوش المميز اللي عندنا. بس شوفوا من العجينة برمتين بهيدا الشكل. نمسك العجينة بنحطها بنص الوعاء، بنغطيها، بنحطها على جنب لمدة ساعة أو ساعة ونص، أو لحتى العجينة تكبر مرتين أكبر من حجمها. وهلا وصلنا للصوص الشهيرة تبع البيج ماك. ركزوا معي منيح لأنه رح تطلع من أطيب الصوصات ممكن تحطوها بالبرجر عندكم. بنبلش بملعقتين كبار من البصل المفروم ناعم بهيدا الشكل. بنزيد فوقه نص كوب زائد ملعقة كبيرة من المايونيز،
ملعقة كبيرة من أطيب ماسترد عنا إياه، إن كان إنجليش ولا ديجون. من بعدها ملعقة صغيرة من الخل الأبيض، وهيدا الخل هو رح يعطيها الحموضة والأسيديتي اللي بدنا إياها لهالصوص الشهيرة. منزيد نرجع نص ملعقة صغيرة من البابريكا، نص ملعقة صغيرة من الأونيون باودر أو بودرة البصل، ونص ملعقة صغيرة من بودرة الثوم. يرجع ملعقة ونص صغار من السكر، مع انه بوصفة البيج ماك ما بنحط سكر لانه هن بيستبدلوه بالسويت ريليش يلي هو نوع من الكبيس بيعملوه بالخضرة او الفواكه، وبيزيدوا معه سكر وبعض البهارات لحتى يعطي هالطعم الحلوة. نحن اليوم رح نكتفي بالسكر لانه مش موجود عندنا بالمنطقة. نخلط، يرجع رشة ملح، رشة بهار، كمان خلطة صغيرة. هلا وقت ندوق مش رح تصدقوا شو قوية هالصوص. بنحط على جنب، وهلا من بعد ما قطع ساعة ونص بالضبط على هالعجينة، بس شوفوا شو طلع معنا. ضربة صغيرة بس لحتى ننفس الهواء، بننزلها على الطاولة محل ما عم نشتغل. نرجع نمسكها لهالعجينة ونقلبها بهالطريقة بس لحتى يصير عنا شبه دائرة مثل هاي. كمان بنشد السيرفس أو سطح العجينة بهالطريقة، وهيك بتشوفوا كيف صار عنا هالعجينة المتماسكة. بنقصها بالنص بهيدا الشكل، ونرجع كمان شقفة، 2، كمان شقفة، 2، وهيك بيكون هالعجينة أو هالخلطة قدرت عملت لنا 6 بانز. بنحطهم على جنب. رشة طحين على الطاولة اللي عم نشتغل فيها، بنشيل وحدة من هالشقف العجين، وكرمال نقدر نعلي هالعجينة لحتى تصير مثل البرجر بان يلي بيستعملوها بالبيج ماك، بناخدها بهالطريقة شوية طحين وبنحكمها بقلب قالب مثل هيدا محطوط حواليه ورق الفرن. كمان الثانية بهيدا الشكل. وهلا لاخر مرحلة لتريحة العجين نص ساعة بنغطيهم كمان على محل دافي. إذا بدنا نعمل خبز من الصفر أكيد ما رح يوقف قدامنا نعمل لحمة كمان من الصفر. أول شيء بنجيب 800 جرام من اللحمة الحمراء البقر، وهي لحمة البقر موجودة على الكتف. فيكم تنقوا حيلا لحمة حمراء لهالبرجر. وهيك بنكون خلصنا الهبرة الحمراء. بنزيدها على المكنة من فوق، واكيد لحمه مثل هاي ما بتصير لحمه برجر بلا شقفه مثل هاي. 20% من زور الغنم او دهن الغنم، ومش حيلا دهن، الدهن اللي معلق على الضلع او الكاستاليتا. بنقصقصه كمان ترانشات صغيره. وهلا بندور من بعد ما نكون خلصنا. بس شوفوا لونها لهاللحمة كيف صار. ننقلهم على وعاء كبير، نخلط بإيدنا بس لحتى نتأكد إنه هالزور وهاللحمة الحمراء خلطت مزبوط. وبترجيكم بهالمرحلة ما حدا لا يملح ولا يبهر ولا تحطوا شيء اسمه بهارات البرجر، لأنه ما في شيء اسمه بهارات البرجر. اللحمة بتضلها مثل ما هي كرمال ما تسود، وقبل ما نشويها بنملحها ونبهرها قبل ما تدقر بالمقلية السخنة. ناخد شقفة صغيرة من هاللحمة بهيدا الشكل، نحولها لشكل دائري، بنحطها على صينية بهيدا الشكل.
من بعد ما قطع نص ساعة على هالعجين الرائع يلي عنا اياه. بس شوفوا شو طلع معنا. بنسكر نكسر بيضة بقلب وعاء صغير، شوية مي، شوية ملح، رشة صغيرة، نخلط. خليط البيض هيدا رح يعطي هالبرجر بانز اللون الرائع يلي كلنا بنتوقعه من بعد ما يطلع من الفرن بهيدا الشكل. اكيد سمسم فوق لهالبن، وعلى اخر وحده كمان، وعلى فرن محمى 200 درجه لمده ربع ساعه. وبعد 15 دقيقه بس شوفوا لي هالبنز يلي طلعوا معنا. مقلية على النار مندور تحتها، منزيد تقريبا 3 ملاعق كبار من زيت الزيتون. بنبلش باللحمة، مش معقول بلا لحمة، كبسة صغيرة، عنا شوية ملح، بهار، ما تخافوا بالكمية الملح والبهار. نرجع نبرم كمان ملح، بهار، نحملها حد اختها. من بعد دقيقتين نبرم هاللحمة المميزة بهيدا الشكل. والخبز بنحمصهم لحتى يطلع لنا هالتكستشر الكريسبي مثل ما هن. ننقلهم لعنا على الطاولة. بنبلش باللور بان، نرجع شقفة من الامريكان شيدر فوقها دغري، منجري نعطيها شوية لون وندوبها شوي من الخس، ملعقة صغيرة من البيج ماك صوص، مش حيلا بيج ماك صوص، هيدي تبعنا. من بعدها بنحط اللحمة فوق الصوص بهيدا الشكل. من بعدها الميدل بون كمان نفس العملية، الشدر فوقها، يا على البرويلر يا بنحرقها شوي كمان لحتى تذوب. نرجع كمان مثل الطبقة التحتانية شوي من الخس، بيرجع شوي من هالصوص المميزة يلي عنا. بس هالمرة بدنا نكتر شوي، خليها تزرزب على كل البرجر لحتى يعرفوا انه البيج ماك مش حيلا بتنعمل، هيك لازم تنعمل وبس هيك لازم تنعمل. نرجع من بعدها اخر لحمة بهيدا الشكل، بنرجع منتوج هالبرجر المميزة بالتاج لحتى عن جد هالمرة اسمها يستحق البيج ماك.